كنزة صار لك شيء؟ صار لك شيء؟ شو؟ اجريك اجان؟ يا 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 مرة ثانية. مرة ثانية ولا الثانية؟ هي هي ذاتها. كاحل؟ ما عليه ما عليه صعبة، ما تخافوا. حركي اجريك، حركي طلوع نزول. تتحرك. تتحرك. ما تخافي. هي تلوت بس شوي. وجع خفيف. ليش؟ طبعا. توقع من واقفين واقفين ولا؟ اول توا كاحل. انت شفوه؟ لا انا ما بصرخ عادة. امبارح كنت عم ببكي مو مشان اجري، مشان ريان. مو مشان اجري كانت وجعتني، بس مش كنت عم ببكي مشانه. كنت تعيط عشان ريان. قلت عم اجري. لا. Très bien.